نتتكامل. بولفار هو واحد ال festival من اكبر les festivals في المغرب، الروك، الراب ولا genre اللي كنعرفوا. في الراب خصوصا واحد ال tremplin مهم لاي rappeur صراحة في ال carrière ديالو، وانا فخور انه صراحة جاتني الفرصة مبكرة انني ندوز فيه. صراحة public كازا عنده سمعه معروفة زعما شحال هادي، public واعر، réactif، critical، وانا فخور انني رضيتهم اليوم، وكنتمنى انني نزيد زعما نطلع في بولفار المرة الجاية عاوتاني ونعيش عاوتاني هاد اللحظات عاوتاني مرة اخرى. niveau الراب المغربي تصاعدي كما العاده، ما كنعقلش انه دازت شي حقبة صراحة في الراب المغربي هبط. ديما ديما الجديد صراحه، ديما sounds جداد، ديما des directions جداد، وهادشي هذا زعما غير كيزيد يلمح لينا بانه غنبقاو غاديين طالعين طالعين. تحية لل public ديال ديما راب والجديد عما قريب، شكرا. لاينات غني ديرتو لاينات غني كمايا عيني طالعين فين فرحانين. ما بغيتش نكون خايب، ما بغيتش نكون غزامج، ما بغيتش نخلي خوتي من الفوق وكدوب كتامن. كنجي ندير كلشي كنسمع حتى خويا تهامل.